السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع درس جديد. كيف تشوفوا ان شاء الله اليوم غنعطيكم الميكروسوفت اوفيس وغنبداو بالوورد. واول درس غيتمحور حول لو سومير، يعني الميزون باج دان سومير. الوغ على بركة الله نمشيو نحلو ان فيشي وورد. ابخي نكتبو اي حاجة مثلا كوم اكزامبل. هنايا لو تيتر ديالنا السومير. الوغ نسونطريوه هنايا كبا سي بون. وناتاكيو مثلا نديرو كغون تيتر الاول ياسين، لو سي تيتر ديالو نديرو كور باردون، سي تيتر ديالو نديرو كور تي دي تي بي. par exemple deuxième grand titre همزة، سو تيتر ديالو تا هو كور تي دي تي بي. الوغ نكتفيو بهاد لي تيتر هادو. اول حاجه غناخدو نكليكيو على كونترول في الكلافي ونسيليكسيونيو الكرون تيتر الاول مع الكرون تيتر الثاني. نمشيو هنا ونديفينيو ليهم لي نيميرو ديالهم. اوكي هنا ابارتير دو 1 بروميير نيفو لو ستيل 1 2 3 سي بون. اوكي ننزلو لو ستيل ديال الارقام هنايا سي بون. هما لي كغون تيتر الاولين تقادو. نمشيو لو سو تيتر اتاكيو لو سو تيتر، نسيليكسيونيو لو سو تيتر الاولين، تنجيو هنا ياب وتنديرو غير هاد الاولى. اوكي سي بون. نمشيو لي سو تيتر الثانيين ميم تروك هنايا تنرجعو ثاني تنديرو دوزيام شوا هنا تلقى عندنا واحد البروبليم سيكو هنا كاينه 1 1 1 2 1 3 كذلك مثال هنا 1 1 1 2 1 3. الوغ هنا خصنا نموديفيو هاد الان الاول يرجع 2 باش تولي 2 1 2 2 2 3. الوغ نسيليكسيونيو هاد 1 1 نرجعو هنا نمشيو ديفينيغ ان نيفو دو ستيل ليست ونديرو ابارتير دو 2 تنديرو اوكي اي سي بون. كيف تشوفوا هنايا 2 1 2 2 2 3 اش غتبقى لينا لو نيميرو ديال شاك باج ولا شاك تيتر شمن باج تيتواجد. الوغ لذلك غنمشيو نسيليكسيونيو لو سومير ديالنا كامل، نمشيو لهاد لونغل ديال باراغراف، كاين واحد ليكون اللي من التحت نكليكيو عليها، نمشيو لطابيلاسيون. هنا لو نومبر ديال لي بوين اللي بغينا قدام كل تيتر. الوغ تنديرو 15 اليوم تنديرو دغوات البوين لو تيب ديال لي بوين اللي بغينا نعزلو دوزيام شوا تنديرو ديفينير اوكي وتمشيو قدام كل تيتر تنكليكيو تنوركو على طابيلاسيون في الكلافي هي اللي فيها داك جوج الاسهم، واحد غادي لليمين واحد لليسار. اون فوا تنديرو طابيلاسيون تيتكريو لنا هادوك لي بوين طابيلاسيون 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 طابيلاسيون. اوكي ابخي تمشي لو تكست ديالي ولا لو رابور ديالي وتنشوف كل تيتر. هادي مانيول كاين الكرياسيون ديال سومير اوتوماتيك، هادي مانيول تنديرها لحقاش تجيني انا بلو سامبل وتنجيريها على لا ميثود الاخرى. الوغ هادي تمشي نشوف كل تيتر ديالي فين كاين في الرابور ديالي وتنجي تنبدا مثلا هذا في لو 1 مثلا هذا تروازيام باج، هذا تا هو تروازيام باج، هذا جا في كاتريام بار اكزومبل، هذا سانكيام، هذا ساتيام باج اكسيتيرا هنا 10. اي كوم سا تيكون عندي لو رابور ديالي لو سومير ديالي بيان اورغانيزي بلي نيميرو ديالو. هذه ميثود مانيوال وكاينه ميثود اوتوماتيك نطرقوا ليها من بعد ان شاء الله. نتمنى يكون الشرح واضح وباين، ومرحبا بكم في درس جديد مع فيديو جديد ان شاء الله. تبارك الله عليكم.